هاد la vidéo جبت خمس صحابي وكل واحد يكتب السر تاعو ولازم حتى واحد ما يفهم. وشافها كيما خلقها ربي. رؤوف باينة رؤوف يكوبي بالك رايان يا اخي. شوفوا غادي لك كاع بدون السيروت بيوضا هو بدون السيروت. صح عليك. واش راكم l'équipe ça va bien؟ والله غير bien، لاباس bien لاباس. فيها غير انايا ولا غير. علاش غير فيه زعما؟ علاش غير فيه؟ راك تشوف يا لا الناضي يلا. علاش والله غير عنصري انت شريكي. خويا ريان خالد شي désolé. و l'équipe حكاياتهم complet راهم هنايا. نبداو. يلا غازي. اسمع يا اخو تبدا direct. نبدا direct. و l'équipe اللي ماش مابوني abonner واللي يدير abonner abonner abonnez-vous شفنا يفطروا. وديروا لنا ديك الجرس هذيك خاوتي، وابونيني من انستغرام من سناب شات من تيك توك من لا هذه هي. اليوم challenge في الجزائر. هذه لازم لك تعرف يا اخو، لازم لك تعرف يا راسي. المشاهدين تاعنا بلا المشاهدين بلا تخلط. خاوتي نصارحكم جاتني بوله تريح بوله هنا. وين لا ترى بدلت مع اخت صاحبي l'intime في la piscine. اوه كيفاش بدل مع اخت صاحبه؟ مع اخت صاحبه واش بدل مع حوايج؟ كيف الشمره les vestiaires كيف في la piscine. حرج وشافها كيما خلقها ربي. اوه اوه حتى واحد ما على باله اليوم ولا على بالنا. اليوم راحوا. سكت بدل هدايا سويسه عادي. لا هذا ما كان لازم نشوف واش خصني واش بقى. خاوتي دوكا كامل يديروا les arguments تاعهم، après كامل يفوتوا على بنادم، وهذاك اللي يخرج الا كان هو نقول لهم هو، الا كان ماشي هو نقول لهم ماشي هو وخلاص. ما نقولكمش شكون، ما نقولش شكون. مليحة. انا le seul اللي موالف نروح معاه la piscine وعلى بالي بلي capable هاد العفايس c'est bien راسي. شد ها يا حاجة اللي ما على بالكمش بها انا على بالي شكون، بصح ما على باليش. صح je pense. انا je pense que l'argument تاعك قصير، راك شايف شغل مانيش رؤوف. والله ما autoclash c'est son défaut تاعك. شكون اللي تعيط لك؟ صاحبك؟ لا عجبتك تشيكي على الهوست. انا je pense pas كاع راسي تا بالك tu penses راسي. انا توسويست من هذا خذ la réaction تاعو توسويسه خاوتي جو ما قال والو. يا اخو l'argument على الحاج عندهم الماء في شي انا كحاج يومو يا اخو يومو كحاج. وين حنا وين انت وين يا رجل؟ انا على بالي شكون خاوتي، انا على بالي شكون خوتي كافي منا معليش رجل. bon انا je pense شكون اللي موالف يروح بزاف la piscine؟ لا انا ما نروح بزاف la piscine. انت شغل bon كي بلاقل خاوتي غير كيما كان في وهران ودا story كانوا في piscine منا. لا يا رايان تيت خلاص اس في je pense خاوتي. انا تبان لي يا اخو، انا تبان لي حاكي والله كنت جايبها مورايا. لا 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 صح خاوتي bon فاهمكم خاوتي. انا يا ما نعرفش نعوم، je pense ما عندكم. شوفوا خاوتي انا موسوس الحكيم، انا موسوس الحكيم parce que غير بدات attaque direct راسي من لها. علاش زعما يروح la piscine؟ دقيقة كاع راحوا la piscine. سامحني كلامك كبير، سامحني خاوتي كاع راحوا la piscine c'est vrai ou pas. علاش زعما تيريت la balle لراسي؟ انا قلت هذا le seul اللي نعرفو ما نروح معاه la piscine و je pense اللي capable يقدر يدير العفايس راسي. فاهمكم عفسه خاوتي. دقيقة خاوتي، انا نقول لكم شكون، انا عبالي شكون. نقول لكم ولا ما نقول لكمش؟ لا لا. قولوا لي، نقول لكم ولا لا؟ قلنا، راسيم، parce que على شغل ديفونديت عليهم. بصح علاش فرحت بزاف دوكا كي قال لك راسي؟ زعما شكون ركب معاك نقول direct. لكم علاش خاوتي، نقول لكم انايا قاري واحد la psychologie اسمها la psycholo-discipline، هذه تقرا العباد. هذا مقبل فكرتني بواحد الفيديو يا خو. هذا مقبل كي قال بدا يضحك يا خو، غير قال l'anecdote بدا يضحك، هذايا بدا يضحك، مازال ما قالش بدا يضحك. معليش يا خو، فكرتني في الفيديو هذيك تاع اللي قال الحجر. ما تكسروا. اقرب لي هادو يعيطوا لهم les types تفلاش. ايش بداش؟ انا نقول راسيم مدح وفي ال vote انت لا تخرج انت هو. معليش. je pense روح. Bon l'équipe، contrairement الحاكم معاه نعرفو كنت صغير كنا نروحو la piscine certes. حاجة deuxième، رؤوف كان في وهران مع يانيس راح la piscine، capable هو. Deuxième des choses، حكيم athlète تسمى يعوم بزاف، capable هو ثاني. L'équipe، انا نجري ما نعومش. لا لا، mais باش يبرد ما باليش. باش يبرد. Justement، صح، على هذه les athlètes ما لازمش يقعدوا بزاف في الماء، maximum 2 minutes. راك تدافع على روحك زعما. هاي والله. خلينا. كملت. سام villageois je pense، وجماعه واحد صاحبي ما عندوش اختو باش ما ندورش معاه. صاحب غير الناس اللي ما عندهمش خواتاتهم ولا Parce que- Comme par hasard ما لا لا، بالعاني. بالعاني. Parce que il est capable يدير هاد لا العفايس. لا لا. قنعتني يا اخو، قنعتني. لا، قنعتك. روح ال vote. Vas-y. ال vote ال vote Direct. يبدا. ال vote من عنده. حكيم طلع واحد. انا دوكا لا. راسيم طلع واحد. حكيم طلع. حاكم ثلاثة، débat défense خو، défendre. ما عنديش débat. خرج معاكم SV خوتي. SV، قلت لكم انايا SV. SV معناها ماشي هو خوتي، سلام ال village. ما كانش كيفاش قلنا شكون. لا لا ما لا. يقولش ما ما يقولش. تقولني كوفيرا. ما يقولش، ما يقولش، اش ما يقولش. لا خليك، معليش معليش، next. Next. صح خوتي، خطرة كنت نقرا. ماشي لي مناسبة. والله غير نحبو يا خو، غير نحبو. حبط les toilettes خلاص، طولت شوية حتى وين سمعت الباب فتحت تاع les toilettes. قعدت هكذايا، قعدت بعد 2 secondes تفتح لي الباب تاع التواليت. شكون دخل؟ ال prof تاعي لقاني connecté في التواليت، قاعد يشوف فيا مفيكسي فيا des secondes bizarres يا خو. قاعد في la cuvette مكونيكتي، قلت له نحبط وانا طولت بزاف. بعد واش قلت له؟ قلت له يا شيخ خرج، لقى لنا الباب راني مشغول. اوه، هذه هذايا. هذه رجال لا. والكلام بدا منا مقبل، بدا من عند راسي. حياتك. ما قالش شحال كان في عمره ولا واش يعني يقرا يا خو، ما نبريسيزيش انا، هو précise، انا ما نبريسيزيش. شحال كان في عمرك يا راسم؟ لا لا. Déjà راني في la fac، déjà راني في la fac. هادي باينة anecdote تاع lycée. شكون اللي مازالوا في ال lycée دوك؟ كاين رؤوف. كاين رؤوف. كاين ليمونه. وراسيم. هو انا حبست. انا قايم كيما قريت. عم يعطوا لك رؤوف. ما عنديش الوقت انا. او رجل كيما رجل مع ال prof. يلا يلا. خوتي فيديو دير لها effet شغل راسي تفتح وشغل يخرج منه شغل volcan شايف. رياض رياض، في المونتاج كي تلحق هذه كوبيها ما يخرج كاع هذا. هادي باينة anecdote تاع lycée. دوكا بينت لنا بلي انت موالف ترجل مع الناس. معليش، دقيقة دقيقه، معليش، c'est bon كملت نهضر. نقول انا انت. انت تقول انا. آه. وانا نقول انت. الله يسهلك. ما شوفوا خالي، شوفوا خالي، تسمى انت jamais دخلت lycée، انت من واش تاع يماك direct للجامعة ياك؟ ما قريت في ال lycée. لا لا، يماك يا يما، فهمت؟ يتسمى انت من الاخر direct الجامعه، ما بقيتش في ال lycée. بالك راني قديمه. ما قنعتنيش يا أخو، ما 4 سنين. ما قنعتنيش. خاوتي، انا انسان انا ما نحلبش، انا في ال lycée ندخل ما ندخلش، ماشي نايا كاع، انا ماشي صوالح انايا prof خافهم كدا. تسمى تمشي مربى برؤوف. انا شي انا مربى بصح مع الاساتذه، نحب استاذي زعما، استاذي استاذي يا عمري. تقرب يا لا لا، sérieux خاوتي، est-ce que كي تشوفوني في بالكم ندير انا هاد العفسة ندخل طواليت نقعد نكونيكتي؟ لا لا. Influenceur oui، بالك كنت دير les stories. Story في طواليت، شوفوا خاوتي نقول. باقي ماني مربب، هذه حاوست ال prof. ماشي نايا خاوتي، ماشي. Je pense ou j'en suis sûr et certain, c'est ليمونه. شريكي غلط. ليمونه. لا، خلاص كملت صاحبي. كملت. كملت يا اخو. من الاخر، même انا jamais دخلت. انا jamais دخلت ال lycée. وقتاش دخلت؟ حكيت لك خطره دخلت ال lycée وحكيت لك واش صرا. بالك حتكون ما باليش يا تسمى انايا من الاخر انا تبان لي يانيس parce que مصباح هو كان actif منا دوكا برد رجع للور شريف. انا تسمى تبان لي يانيس. Wait for it. صح. راح نضربكم بواحد l'argument قاصح. خوتي انا قريت في lycée واحد، جو ما بدلتش من ال première année حتى ال terminale، ما بدلتش lycée، شغل lycée واحد. وملي دخلنا ال lycée وانا في الطواليت تاع ذاك ال lycée. لا راح له غير ال lycée. رياض كان يقرا معايا في ال lycée هذا، راح نستعمل رياض كجوكر. ورياض راح يشهد على واحد العفسة. الطواليت تاع ال lycée تاعنا ما فيهاش بيبان. السلام عليكم. صح. ايش يا خم؟ ما على بالكش. ما كانش اسمع، عاود inventé règle تسمى استعمل جوكر، تسمى هو ي défendre روحه فوق. Non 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 non، انا شغل خوتي بدون تعليق. صح. Je passe. الطواليت تاع ال lycée تاعنا ما فيهاش بيبان، تسمى هاد الحكاية c'est pas possible انا كتبتها. بالك فيها rideau. لا راني ن inventer كاع هديه باش لا ما فيهاش بيبان. انا صافي efficace، jamais دخلت طواليت تاع ال lycée ولا toilette publique mis à part تاع les centres ولا هو من الاخر. علاش؟ دقيقة دقيقه، علاش؟ يا خوك جوز برك من برا تشم الريحة يزح، راك حيفتح infection تروح compétition. C'est vrai c'est vrai c'est vrai يا خو. كيفاش c'est vrai؟ علاش كنت مع ديرة الموجه منا؟ لا parce que chaque fois ندخل طواليت تكونوا كيف كيف. ولا ما نرجع ندخل طواليت هذوما تاع اللي فهمنا مليح. علاش ما قلتهاش كي كنت argumenter؟ نسيتها، ماشي نسيت باللي نسيتها؟ ريقل vote، بديت vote. راهو فرصة واحد. لا يا اخو تقول انت ساكت. مصباح انا نهضر يا اخو. ليمونه طلع. ليمونة طلع زوج. صدقت ليمون يفوتي. فهمتي طلعت واحد. واحد معليش. انا خلاص فوتيت. دوك انت يا voté. شكون هو زوج؟ هو طلع واحد. انا égalité بينك وبين لا لا زوج. انا ولا هو يطلع؟ بين زوج، انا هو يطلع باش تولي كيف كيف. دوكا غير حنا ثلاثة نفوتيو. لا دوكا ي argumenter بين زوج. لا ماشي يا خو. خلاص خلاص. حنا نعاودو نفوتيو. يلا. débat défense يا خو نفوتو déjà راهي فيها. خلاص عاودوا voter. L'équipe دوكا كي راهم زوج زوج ال vote راهو بين رؤوف وليمونه. خوتي راح ديروا غلطه شريك. ليمونه واحد. ثلاثة. ثلاثة. ثلاثة من الاخر. ثلاثة ثابتة. قول لهم شوف. خرج معكم ازبي. ازبي. زاد عليا réaction دوكا زاد عليا. واش تهدر هكذا هدر. وانا فوطيت عليه يا حكاية طويلة مش هو يكتب. فيها تسويته. معليش حتى دوكا genre خاسرين يا خو زوج. كل واحد شكون خاسر، ما كاينش équipe. اش بدير زعما في قناة شي. مازال تما كامل راكم suspects. المهم l'équipe 3. كاين واحد فينا عجباتو وحده، وهاد الوحدة صاحبة صاحبو. كاين بزاف هاد الجور بيناتنا. قال له اعطيني الانستغرام تاعها. صح دوك راني éliminer زوج. دقيقة. كيف اصبر كيف صاحبة صاحبو زعما صاحبة صاحبو ولا صاحبة شغل صاحبتها برك؟ مكتوب صاحبة صاحبو. صاحبته. لا صاحبة صاحبو. انت تعرف الحكاية مليح. كان قادر. لا الى لا باش نفهموا فيها. كملت فهم يا اخو. قلت له عطيني انستا تاعها مدهولي، ومن بعد كي مدهولي دخلت شفت ال profil تاعها عجبتني. Après جات ريحت معانا وعجبتها في الصح. شكون يشبه فينا؟ واحد ليمونه ولا يشبه؟ انا ماشي. دوكا ماشي. نحات لي numéro تاعي وقالت لي مد لي تليفونك نكتب انستغرام تاعي. دخلت الانستغرام، دخلت في recherche ولقاتني déjà محوس عليها. كوبيا. على بالك يا الرخيص. Pas normal ال réaction تاعو ولو تشوف اللور تشوف شحال دار هكذا مخطط. عاود تولي عاود. عاود ولي تشوف اللور تشوف شحال دار. ليك يا تسمى كاع حبينا بينا راسنا العب معليش. Argumenter. ليك وال réaction ديالو يا لا لا خلاص راك برا راك برا argumenter. يا نيس ولي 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 ريا ولي ريا. ربي غير ربك. واللي ريح، واللي ريح، راه مرببه، واللي ريح، واللي راجل. واللي ريح. ايا vas-y. هاي ابدا منا l'argument بيت بيت انت. Bon، انا على بالي باينة بلي ماشي راسي، parce que قالنا من قبل ما نخالطش، ما نخرجش مع صحابي وصحاب صحابات صحابي. وقنعك يا خو. بالك كان يوجد فيها على جال هذه. بالك كان يوجد فيها، صح. يعني على حسب باش نعرف، على بالي بلي ما فيهاش، راني شاك فيكم نتوما الزوج. Toujours حنا. شوف يا خو، toujours احنا. زعما كان لابسين تريكو. OK خاوتي، من الاخر، bon، وقتاش تريكو كبير. معليش، وقتاش تخرج فيديو؟ Sais pas، نكمل مونتاج. على بالي، بصح وقتاش؟ بالك نهار الخميس الجاي ولا. صح، عندها سمانه ولا 15 يوم، انا ورؤوف ورياض كنا في وهران، confirmé. انا هاد l'action جازت عليا في وهران، كنا في la réception تاع l'hôtel. شوف فيا هكذا. l'hôtel اللي كنا شوف فيه. فيا مليح، شوف فيا خاوتي، كنا في la réception تاع l'hôtel. قنعتني. وصرات هاد l'action. قنعتني خويا العزيز. هاد دور. صرات ليك ولا ليا؟ صارت لك، ليك انت. يا خويا، انا تعرف نحكي مع مدام، يا عمال خرا، حق ربي غير ما ترميها عليا، راك ترميها عليا. من الاخر، انا حنفوتي عليك. تفوتي عليا؟ ما انا نفوتي عليك. ومن بعد نهضروا عليها. ريقل ريقل، من بعد صح، العب العب ليمون، العب العب ليمون. اخي، انا من الاخر راني شاك تانيك في رؤوف، نعرفو يدير هاد الهدات. في راه في دار. كان قاعد قدامي خوتي. C'est bon، c'est bon، كملت. روح شوف، قنعني قنعني. كيفاش هادي؟ نوض ما نوضش، صح. تحياتهم طيب. كيفاش؟ علاش ماكش نايض؟ كيفاش هادي؟ لا يا خوتي، ماك حاب ترمي كاع ال jeu عليا. زعما كنا في وهران، كنا في وهران، كنا في l'hôtel، OK، بصح هاد الاخر هادي كاع. معليش، صرا showcase في وهران، صرات حفله. كانوا غاشي. كان طفله. كان واحد صاحبنا لتما. كان justement هكذا، même situation، شغل ماشي صاحب، شغل فاهم. فهمتك. صارت عفسه هكذا. هو. صارت عفسه هكذا، انا كنت قاعد قدامكم. المهم، انا في ال vote حنفوتي عليك يا اخو، خاوتي تبعوني، parce que بلا جدو لقى يسالي باش تريكو صفر، بعدا شاد العفايس يسالي باش تريكو معليش. صفر. معليش، vas-y هضر. انسان باش تريكو صفر كيف؟ قنعني يا انيس. كيفاش قنعتك يعني؟ كانوا معاك في وهران، ال réaction تاعو صح زاد عليا، mais شغل زاد عليا parce que انت كنت تخرطك، شايف شغل تشوكا. ما في لعب loup-garou هذا. شغل ما عرفش واش جات هكذا منها صوت réaction، نفهم انا parce que لا عامل هكذا. غلطين كل. معليش، وانت تحفات شايات. غلط. تاع هكذا. تما vote يكون عليك، ارفع واحد. يعني طلع واحد. طلع واحد، طلع أنا نطلع زوج، طلع واحد. روح. لا لا، فوطي. انا والله الا بديت اخو طلع. خلاص، ما كان فوط عليه، تخرج انت. أربعة تسمى. غادي خرج معكم ازمي. اما الخاوتي، اقسم لكم بالله غير صارت في وهران. Est-ce que صارت لي ليك ولا اللي كان معانا، بلا ما نذكروا الاسم؟ كان معانا هذا. صارت له ليه؟ إيه. خلاص، بصح صارت. كذاب. حق ربي كلهم اللي صارت. انا قلت لكم مقبله باللي هو. خوتي. قلت لكم مقبله، اسمح لي، انا قلت لك باللي هو. خوتي، اقسم بالله غير صارت في وهران برك، ماشي لي انا تلفت. صارت ولا ما صارت؟ تلفت، واش كنت في وهران؟ تلفت. معليش، si هاد البنادم اللي انا نهضروا عليه، اللي صارت له، بنادم معروف. شوف الفيديو ده. لا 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 لا، طيب الاسماء برا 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 برا، شوف l'image، اسمع، ترتيب ترتيب. خوتي، هذا الانسان مرتب بزاف، مرتب. حلقة حكاية. او زوج. او زوج خوتي. اسمع، معليش، صبر قبل ما تبدا تقراها. La prochaine تاع ليمونه وكاع نفوطيو عليه، الا ما خرجش ليمونه، الا ما خرجت. بدلها رياض، بدلها. كيفاش؟ بدلها رياض. تسمى انت بالك كي تاعك مازال ما جازتش. شوف. راك تسي شغل تبعدها. ها. لا لا، تاعو جازت هي الاولى كاع تاعو. كان واحد هنا كان في اوتيل، ما خلاهمش يدخلوا ال réveillon، الصوت هو وصحابهم من deuxième étage باش يدخلوا la chambre، وهذيك la chambre تاعهم اللي كيف كانوا فيها بنات، سهروا وقصروا معاهم et tout، après فاقوا لهم. اوه، هذه شابه، هذه اللي صارت له. انا شك شابه. حق حكيم. انا نشوف فيك parce que انت اللي تحب تدخل هاد العفايس. قد بانت. هاي بانت، هذا بانت، بانت، بانت. انا واش نعرف، رؤوف هو اللي راح les hôtels وحكى لي واحد الخطرة حوزوا واش يعيط، واش يعيطوا له هذاك تاع Videur. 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 دخل من الكوزينه. كوزينه. صافي دير هاد العفايس. لا لا. صافي دير هاد العفايس. بصح علاش زعما راه علاش c'est bon. كاين différence بين تدخل من كوزينه وتدخل من بيت فيها بنات. اه صح. مع الاول كي قال اوتيل. وتخازرنا انا ورؤوف تاع اصبر، صرات هذيك l'hôtel ما صراتش. ومن بعد في ال réveillon انا خاوتي bon باش ندافع على روحي باش من دوك réveillon ما généralement ندوزو مع والدي 12. انا جوزتو معاه. ايه صح. اصبر، قال هو وصحابو. L'équipe ما بريسيزاش واش من réveillon. دقيقة دقيقه، هذا السيد كان هو وصحابو، ليمونه ما عندوش صحاب. ما عنديش ماشي صحاب. هو. ما عنديش صحاب. كي كنت نتعرف فيك من الاول، علاش كنت صوتي من دوكا ما قلت لكم تيقوا فيها مال. يا خو شوف انا صح، شكون هو بيناتنا اللي عنده style تاع يروح يجوز réveillon في اوتيل؟ يا خو انا ندوزو في البيت. حبس، ما نكذبوش على روحتينا، رؤوف تجوز les réveillons في اوتيل. يجوز les réveillons. عندك oui. style تاع تجوز réveillon في hôtel. oui. ما نهضرش، روح كمل كمل. معليش. ريبوندي لكش انا، كمل. كي تجي درتي نقصرو، كمل. ما من راسي. ما من شنو؟ عندك style تاع تجوز réveillon في ربي اوتيل. يهديك. يبان. ربي يهديك خويا. عباك كيفاش هو اكتي كيف تاع صحاب يهديك كيف يشوف. تاع الجزائر، تاع الجزائر. ربي يهديك. يا خو انايا كاين عباد نعرفهم من لهنايا، كاين عباد نعرفهم تاع شوية شوية شايف راني موسوس واحد البنادم وما على باليش يا خو صباو يخسر فيا، صباو يخسر فيا هاد البنادم من تاع راسو هكا شغل صباو يخسر فيا يا خو موسوس لي وبقاو شغل بقات وحده. انا من الاخر انا ال réveillon نجوزو مع الدار، ما عنديش صحاب. شيكون؟ نجوزو في الدار يا خو. او يشوف les flammes، ها هذا يشوف les flammes، انا بالو بلي نجوزو في الدار. داتي خاوتي، bon خاوتي، العباد اللي هنا يبانوا دوزو réveillon، هاد الزوج لا فاهم، هاد الزوج زعما هاد انت شوية بصح معليش تجوز. هذا شوية بصح كان كان لابس تريكو صفر، كان لابس تريكو صفر، كان لابس تريكو صفر نجوزها لك. حكيم او يضحك لي زعما على les blagues تاعي زعما باش ما نطاكيش. انا بزاف ما طلعش la blague. عندك حكيم، راني شوف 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 60% حكيم، 40% راسيم. 40. يا donc شوكا. c'est bon تا. معليش. ازال دوكا وليتو 50 50. معليش. اولا ما نامنش بهاد des réveillons تاعنا، انا غير يناير في الدار. deuxièmement حكيم يروح بزاف les hôtels parce que athlète خاوتي، تسمى يجري يديبلاسي بزاف. oui. يديبلاسي بزاف قدامنا capable même يبان الى يبان عاقل صوتا فوق اوتيل بصح راه يدير réveillon. نقول رؤوف، نقول رؤوف، نقول رؤوف ولا ليمونه يا اخو. نقدر نبدا نفوطي. رحت شوف. اصبر خلي هذا تفوطي، هذا يفوطي. انا نبدا نفوطي وكيما قلت لكم من الاول ليمونه. يا ربي يهديك، ربي يهديك خو، والله ربي يهديك. دار واحد. والله ربي يهديك يا خو، اقسم بالله ربي يهديك. على بالك بلي ماشي انا راه. ماشي انت، انا ما بين هذا وهذا اللي شك باللي انت صح. يا خو ما دمر ما علي اسمه هو من الله. فوطي فوطي انا زعما كي راسي. حلوش مختو خليني نشوف. راسين. راسي. حكيم. ما حكيم. حكيم. حكي. حكيم. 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 خرج معكم لوخ. العزيز. فهمتوني فهمتوني. باينة باينة عنده. فهمتوني. عنده فهمتوني. لا فهمتني. بصح ما انت فهمتني. وشنو؟ اسمح لي. خلاص. OK ça va ça va ça va غير ملاح. خاوتي نعطيكم twist واش صرا اليوم. بقات وحده، نتوما لو كان لعب، لو كان جبتوا ثلاثة مزوج تربحوا، لو كان جبتوا بنادم وكان تجيبوا هاد السيد تربحوا تبقاو خاسرين، تما جبتوا زوج بقى واحد. بصح واحد من اللي جازو كان loup وانا قلت ازرق. دوكا كاينه حاجة، لو كان هادي تخرجوه صح البنادم، تخرجوه صح village نحب ندير twist. شوف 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 شحال رانا جوزنا اربع حكايات، وحده اللي خرجتوا loup، ثلاثة SV، هاد ثلاثة SV كاين واحد loup ما كاش هذا. c'est bon c'est bon c'est bon، بقات الاخرى. لو كان تلقاو هاد البنادم تربحوا. صح. OK. كان تلقاوه تربحوا. خوتي نبدا نحكي. كاين واحد فينا استنى 6 شهور، هو يستنى 6 mois باش يديكلاري الطفلة، ومن بعد كي راح يقول لها دارتو bordel كحل وسمير هذا لازم نجيبه. وضربات له بكف. parce que vrai ما يعرفش يهضر مع البنات. vrai ما يعرفش يهضر مع البنات. رؤوف يعرف يهضر مع الفتيات. انا نحوني من علاش؟ ظروف ذاته ما يعطوش. شكون ما يعرفش يهضر مع البنات هنا؟ شكون يعرف يهضر مع البنات؟ يا خونا TikToker فهمنا شنو نهضر مع لا يعني انت يا مريض انت. انت تقدر تهضر مع البنات زعما يعني اسمه ماما هضر معاه. علاش بصح انا ماما يا خو؟ نهضر معاك. رحتوا تيستي. يا بو نهضر معاك. تفوطي وخلاص. معليش شو دوكا. اصبر معليش، خلينا نهضر. خلينا صح خاوتي، هنا اش ما مع مدام حكيم. لا حبيبي حكيم خرج يا خو، ماهوش يلعب. اسمح لي يانيس خاوتي، يانيس nerd، انسان nerd فاهم. يانيس nerd وكان على بالي ما كان لا ندخل لك، ما كان لا ندخل لك في اسمه في تليفون. حكاية هذه ما تعرفش قديمة ولا اسمها. معليش. لا قال لك في معليش. صح سيام زاد عليها لوز كاع. لوز ما نديروش عليها. انا je pense ليمونه ولا هذا، ليمونه ولا كف هذا. يا خو كف capable كيف تصرا انت طويل. حل ما نقدرش نحمار، نزيد لك نعرف نهضر مع البنات يا خو، ندير تيك توك كيف كيف. كون مالها الزحيل تليفوني يا خو. يانيس ماشي يانيس. ماشي يانيس. انا نضمن فيه ما كان تعاونهم. ما حق ما تهضرش. ما normal. تبعوا raisonnement تاعي نتوما كنت raisonner تاع شكون ما يعرفش يهضر مع البنات. انا ما raisonner ش هكذا، انا raisonner شكون فينا في اربعة روف زاتو مدام. لا شكون اللي capable يكتب هديه وياخذ ال risque كيف يقولوا، شكون يقدر ي assumer ها الناس تشوفها. اي والله raisonner هكذا. ماشي athlète يعرفوها. وهو ثاني هو السيد ماشي كاع معروف يا تسمى انت اللي شغل normal. يرمي له la balle، يرمي له la balle ليه، يرمي la balle ويرمي la balle ليه، تسمى هو. الله يهديك شريكي. حسيتو عجبتك؟ لا raisonnement شباب، raisonnement شباب، raisonnement شباب. تسكت حسيتو تغلطوا فيا. ولا العزيز تسكت. معليش. raisonnement شباب. انا راح نفوت عليه. ما انا تفوت عليه. oui عليك. نفوتوا على ليمونه. خاطي كي خلصناش. Taking extremes, getting they place. دوك نكوبيو كاميرا ولا واش خلص. Niggas ain't really big as they seem. I never say anything. Everybody got their thing. Some niggas make millions, other niggas make millions. I'm on the money routine. I don't want smoke. I want لا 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 no more comparisons. This is a marathon, and I'm aware I've been playing a bet from a lack of promotions. I never was one for the bragging. I was hoping to make it speak for itself, but the people want everything else. Okay, no problem. I want everyone now when you know what that is. ولكن انا على بالي شكون كامل ليلو في ال village هدايا، ودوك نبداو نهضروا. تولوا الكبير يا ولكن دوك اللي نحكي حكايته ينوض ويسامحنا من الكادر. نبداو بحكاية الاولى. enfin خرج معنا حكيم باينة تاع l'hôtel. نروح. السلام عليكم. c'est bon. صحيح. كاين deuxième بانت تاع طفله روفزات السيد منا مسيو ريان. سامحنا. خاطي في السلام هذا. هذاك خوتي في la fac. بداو بالصح. دوكا ثلاثة. نبداو بحكاية التي اثارت الجدل. الحكاية التي اثارت الجدل واصبحت تصبح ترند في بعد هذه الفيديو. بنادم اللي دخل la piscine خاوتي. اللي دخل la piscine بدل مع مدام. voilà. انا على بالي شكون. لا مع اخت صاحبو. شي مع أخت صاحبو، اخت صاحبو. صاحبو. اسمع دقيقة قبل ما تدخل، شكون مازالك صاحب معاه؟ est-ce que مازالهم؟ يو لو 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 كان على بالي راسيم. خوتي انا صاحبو مسكين. انا حكاها لي déjà كانوا صغار. شكا في عمرك 5 ans 6 ans 7. لا plus. كان في عمري نقول لك شحال كان في عمري. كنت بريء. كان في عمري 7 ans et demi. ça va. 7 ans et demi. Fun fact كنت نقرا لهنا. هضر مع كاميرا. كنت نقرا لهنا و sortie تاع la piscine تاع هنا. راك شايف؟ شوف هذاك النهار رحنا من لا ما شفالوش c'est bon راح. خصو كان صاحبي. لا non. خوتي الحكاية تاع انستغرام كي حوس على هذيك الطفلة وشافته باللي كانت في recherche. مسيو رؤوف ديزاد. كنت تشوف في la réception دورها على يانيس وفوطوا على يانيس. لو خوتي لو مقطع. وبقات الحكاية تاعك تاع واش؟ حكاية تاع راسيم تاع الطواليت تاع البنات تاع ال prof. تاع ال prof. نحكي لكم حاجة صغيرة، ما رجلتش كاع مع ال prof. شغل c'est bon، شغل vraiment رحت قدام الطواليت نحيت قدامنا راني مريح. شغل كوستوني ن connecter زلطه. ماشي زلطه فاني voilà باهي زلطه mode toilette زليطو mode toilette شايف. انا قاعد ن connecter قدامنا شغل سروال كيلحق لهنا قدام toilette mode toilette. يعني connecté طولت، سمعت الباب الاولى تاع salle de bain تفتحت، قلت بالك يغسل يدو بالك عادي مازالني à l'aise. خطفها direct تفتحها شايف. كيفاش عرف باللي كنت داخل؟ ما على بالوش ما جاش يحوس عليا ولا خلاص الساعة شايف. دخل قدامنا شريكي دار هكذا واحد 10 secondes وانا نقول له يا شيخ اغلق يا شيخ اغلق. وهو بعد دار لي هكذا عاود خرج فقت في ال classe ما هضرش معايا كاع. واش هاي؟ تروماتيزيتو. gênant يا gênant. يا كنت يا شيخ. لا لا مش تاع لا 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 لا. Sud Afrique. zéro merci. المهم l'équipe هذه يلا فيديو تاع اليوم مع الجماعة. merci beaucoup اللي جيتو خاوتي وروحوا في الكادر خاوتي. كوبيها كانت الحكاية في السوام كوبيها. المهم خوتي رايان ضربته مدام بكر. ما كش منها لا ما كاين منها عليها بروفيتي كش منها. ورؤوف شفتو مدام حوس عليه خوتي. المهم ابونيو كان معكم اربي فلوغز مع فيديو الجماعة ليكيب. خوتي. سلام عليكم. انا غريب.